Au début, ils étaient un peu méfiants. Ils nous disaient: «Oui, l'application, elle est géniale et tout», mais les Algériens sont pas prêts pour une application comme Ouais. ça, Doqatik. Donc balak d'ici 10 ans, on sera prêts. Bon, nous, on leur a dit: «OK, pas de souci, mais on va quand même le faire et on est sûrs de nous» parce que, maintenant les Algériens, ils s'ouvrent de plus en plus à la technologie, Mhm. ils utilisent de plus en plus d'applications, donc on croit au produit, donc on sait très bien que, ils vont l'utiliser. Effectivement, quand ils ont vu le nombre de téléchargements qu'on a eu en un mois, Ouais. c'est-à-dire plus de 28 000 téléchargements, Ok. voilà, c'était vraiment quelque chose. Mhm. Nous-mêmes, on était très Ouais. étonnés du résultat et on en est On fiers a atteint d'ailleurs. un objectif de 6 mois en un mois. D'accord. Exactement. C'est énorme et ça nous responsabilise aussi pour justement travailler على le produit هذا, على le service, la qualité de service تاعو, justement pour offrir le meilleur service. وهذه قلتها بزاف، وكاين ناس اللي يتبعوا الفيديو تاعي يسمعوها بزاف حتى لوين عم يقولوا لي يا اخوك تعاود ونعاودها لكم ونزيد نعاودها لكم. ما تدورش مع ناس سلبيين، ما تدورش مع ناس يطيحوا لك المورال، ما تدورش مع ناس يقولوا لك انت ما كان والو، انت فاشل، انت ما تقدرش، لانه هاد الناس هما السبب الاول اللي راك على جالهم ما راكش تحصل واحد فيه. وي الحاجه الاولى اللي تطلع لك ولا تحب تغلط في الفلوس، يلا حبيتها ولا كرهتها. كاين متسابقين شاركوا في واحد السباق. السباق هذا خط النهاية تاعو في قمة الجبل، و في الطريق تاع السباق المتسابقين كانوا ينسحبوا واحد واحد. وصل السباق ومتسابقين ينسحبوا واحد واحد. علاش كانوا ينسحبوا؟ باسكو كاين ناس واقفين كانوا يقولوا لهم ليك الوصول لنهاية هذا السباق سي امبوسيبل، سي با بين تكمل السباق حتى النهاية بيسك سي امبوسيبل تلحق الخط النهائي. دونك كل المتسابقين سمعوا لهم وانسحبوا ابار متسابق واحد كمل، ورغم الصعوبات واجه صعوبات كثيرة ولكن وصل لخط النهاية. هنا المتسابق هذا كمل حتى الخط النهاية تو سامبلومون على خاطر عالزوج ما يسمعش. المغزى من هذه القصة هي أن كي تسعى هدف حبيت تحققه وراك حاس بليك عندك القدرات باش تحققه، في معظم الأحيان كاين ناس سلبيين حولك اللي يقولوا لك هذا الهدف مستحيل، لازمك إمكانيات كثيرة، ما عندكش الإمكانيات باش تحقق هذا الهدف، راح تواجه صعوبات. إيفيتي تسمع لهاد الناس السلبيين. إذا كان عندك هدف راك حاس بأنك تقدر تحققه، الشخص الوحيد اللي لازم تسمع هو نفسك. الناس اللي يقولوا لك بليك ما تقدرش تحقق هذا الهدف ولا هذا الهدف مستحيل، في غالب الأحيان سواء يخافوا عليك من الصعوبات اللي راح تواجهها في تحقيق هذا الهدف، سواء هما الأهداف اللي دايرينها في حياتهم ماشي مأمنين في أنفسهم. دونك كيجي واحد اللي حاب يحقق هدف يبانهم هدف كبير، يحاول يقنعه بك الهدف تاعو مستحيل، وهذا لسبب انه نجاحك راح يشعرهم بالفشل. ما تدورش مع ناس نيجاتيف، ما تدورش مع ناس يقولك ما تقدرش، دونجي الناس نيجاتيف، دونجي خطر عليك. اذا ما تدورش مع ناس يبين. اسهل حاجه تقدر تسمعها هو عندك واحد يبريز، واحد يطيح لك، ما تسمع لهمش، ما تسمعش الناس السلبيين يقولك انت ما كان، حتى ولو كانوا اقرب الناس لك. علاش؟ لانك انت انسان عاطفي. واش هي لاكسيون اللي تقدر ديرها دوك بعد ما سمعت هذا الفيديو؟ اذا استنيت بعض دقائق بعض ساعات ولا حتى الغدوة هذا الحماس يروح، و سي دوماج تروح هذا الحماس وما دير به والو. دونك واش هي لاكسيون اللي تقدر دير دوك؟